السلق بتاع القلقاس اللي انا قلت لكم قبل كده هعمله وهوريكم انا بعمله ازاي. ده سلق، انا بقطع العروق بتاعته من فوق، بعوز الورق بس. وده ربطتين خضار كبار، وده توم بنعوزه عشان السلق. طبعا السلق ده انا هغسله كويس هو والخضار واقطعه، وهوريكم انا هعمل ايه بعد ما اقطعه واغسله كويس كده. بعد ما غسلته كويس قطعته وقطعت الخضار صغير. هنشوف هنعمل ايه. معايا طاسه فاضيه على النار، هنزل فيها بحبه زيت كويسين. هنزل بالثوم، الثوم لما بيتشوح بيدي ريحه حلوه. كده الثوم كفايه، يا دوبك اصفر عشان ما يتحرقش. هنزل بالسلق، على ما يبدأ بس شوية هنزل بالكمية الباقية. شايفين الكمية اللي كانت مالية الصينية دي كلها ابتدى يهبط. هنتني نقلب فيه كمان حبة لحد ما يصفر. كده خلاص كفاية، ابتدي اطفي كده عليه. شايفين الكمية دي كلها راحت شوية قد ايه. هسيبه لحد ما يبرد عشان اطحنه في الكبة. كده بردت. هبتدي اعملها في الكبة. كده بعد ما فرمتها في الكبة بقت ناعمة خالص. دي كمية السلق كلها، هعبيها هوريكم ايه شكلها. كده بعد ما خلصنا السلق كله، شفتوا الكمية دي كلها طلعت قد ايه؟ 4 اكياس. عبوا على قد ما انتوا عايزين، سهل وبسيط.
يا رب لو الوصفة بتاعتي عجبتكم متنسونيش في لايك وشير وتفعلوا الجرس، واللي مش مشترك عندي ينزل يشترك عشان يوصلكم مني كل جديد طبعا. مستنية تقولولي ايه رأيكم، وتقولولي السلق ده عجبكم ولا تقولولي ايه. مع السلامة.